أعزائي الطلبة وطالبات الفرقة الرابعة شعبة التصميم الميكانيكي والإنتاج بكلية الهندسة جامعة أسيوط أو أي حد بيسمعنا من جامعات أخرى. أهلا وسهلا بكم في المحاضرة رقم 10 من CNC Technology and Programming. موضوع محاضرة اليوم هو التيرنينج بروجرامينج، كيفية كتابة برنامج بالجي كود والإم كود لعمل عملية خراطة على الليث، على المخرطة أو على التيرنينج سنتر، مخرطة CNC. لحد المرة السابقة كانت المحاور اللي بتظهر عندي في البرنامج في عمليات التفريز لو CNC ميلينج سنتر هي الإكس والواي والزد. الإكس والواي حركة التيبل، والزد هي حركة المين سبندل بما فيها التول. لكن في التيرنينج في عمليات الخراطة أو على ليث CNC ليث أو على التيرنينج سنتر، الواي دي هتشيلها من دماغك خالص، يبقى محور واي مش موجود. يتبقى المحورين الآخرين اللي هما إكس وزد. إكس ده محور يعبر عن عمق القطع اللي هو الحركة العمودية على المين أكسس، محور الدوران الرئيسي بتاع المخرطة، والزد الحركة الموازية للسنتر لاين بتاع المخرطة. حاول تكابتشر in your memory الرسمة دي، حط كده في الذاكرة بتاعتك الرسمة دي. لو بصينا من فوق ادي محور زد اتجاه الزيادة بتاعه اهو بالموجب، سالب زد لو انا داخل على الظرف موازي للمحور محور الدوران الرئيسي او في اتجاه محور الدوران الرئيسي. موجب اكس لو انا ببعد عن السنتر لاين، سالب اكس لو انا داخل في الاتجاه ده. تعالوا ناخد سيمبل اكزامبل. عايزين نعمل عملية خراطة بحيث الشكل ده ينتج. عندنا مشغولة قطرها 12 مللي وطولها 40 مللي، وعايزين نعمل ريدكشن 1 مللي في المنتصف بطول 10 مللي، ونعمل ريدكشن 2 مللي في الطرف الأيمن بقطر 10 مللي. أول حاجة لازم نكون محددين نقطة الأصل على المشغولة، نقطة الصفر. أفترض نقطة الصفر بتاعتنا هي دي، وبالنسبة لها هنكتب البروجرام بتاعنا موجودة على الورك بيس على السطح ده. وأداة القطع طبعا متثبتة على التول بوست وموجودة في certain position. هقول له روح شغل السبندل. أول حاجة السبندل طبعا هنا خلاص نعمل سويتش من الميلينج للتيرنينج. السبندل ده ماسك الورك بيس، لكن في الميلينج كان إيه؟ الكاتنج تول هي الموجودة في السبندل هي اللي هتدور. M03 هتدور الورك بيس في اتجاه عقارب الساعة بسرعة 1500 لفة في الدقيقة. بعد كده هقول له روح بسرعة اكس 12 زد 2. افكرك بقى من السلايد اللي فات، عندنا اكس وواي. اكس ده الافقي، مفيش واي بقى، اكس وزد. انسى الواي خالص وانت بتعمل تيرنينج، اكس وزد. الافقي زد يبقى دي سالب زد، الرأسي ده هو اكس، اللي جوه ده هيبقى سالب اكس. طيب لما اقول أداة القطع او النقطة تب بتاعت أداة القطع موجودة عند اكس 12، فين الاكس؟ موجب 12 بقى، يبقى اكس 12 يبقى ايه؟ موجودة على امتداد، تمام مظبوط، على امتداد السطح بتاع الورك بيس، لان انا لسه ما عملتش خراطة. الورك بيس المتثبتة تبقى بالشكل ده، يبقى انا واقف على السطح قصادها بالظبط، بس في زد 2 على يمينها بقى، يبقى انا هدخل شوية 2 مللي، يبقى انا كده واقف في الهواء. يبقى دي التب بتاعت أداة القطع. عشان كده قلت له جي 00 روح بسرعة عشان انا مطمن ان انا في الهواء. طيب هبدأ القطع جي 01 اكس 11. اكس 11 يبقى انا كده عايز اخد 1 مللي على امتداد الخط ده، هاخد 1 مللي. اكس 11 والفيت 80 مليمتر بير مينيت. طيب يبقى كده جي 01 اكس 11 هيعمل ايه؟ التب دي هتروح داخله لجوه لحد فين؟ لحد النقطة دي في الهواء. عايز اتحرك بقى شمال، يبقى اكتب ايه؟ زد بقى، زد سالب 20. عايز تروح لفين؟ لحد سالب 20. فين السالب 20؟ النقطة دي هي النقطة دي، وصلت لحد هنا سالب 20، يبقى زد سالب 20. طيب بعد كده هروح بسرعة
اكس 12. اكس 12 ده كده انا هكون في الهواء، هرجع في الهواء لحد النقطة دي. زد صفر يبقى هيروح فين؟ زد صفر، يبقى كده هو عند النقطة. تمام، النقطة دي يبقى كده هو عند النقطة دي اكس 12 وزد صفر. طب هتروح فين بعد كده؟ عايز اخد الواحد ملي بطول 10 ملي، يبقى اقول له جي 01 عملية قطع اكس 10. اكس 10 يبقى هيعمل ايه؟ خلي بالك جي 01 اكس 10 يبقى هيدخل لجوه لحد فين؟ لحد هنا. تمام، اكس 10 يبقى هو عند النقطة دي. طب انا عايز اجيب السطح الطول كله اللي هو طوله 10 ملي، يبقى اقول له جي 01 زي ما هي زد سالب 10. زد سالب 10 هيتحرك بنفس الفيد السابقة لحد النقطة دي، لحد النقطة دي. يبقى زد سالب 10 عملت ريدكشن في المنطقة الأخيرة، زد سالب 10. كده خلصت. جي 00 روح بسرعة اكس 12 زد 2، يبقى يروح بسرعة لحد اكس 12 وزد 2. كده خلصت البرنامج. أطفي السبندل بقى، الورك بيس هتقف، وأنهي البرنامج. إلى الآن إحنا ما أخدناش أي أكواد جديدة. نجحنا إن إحنا نكتب برنامج لعملية خراطة بدون أي أكواد جديدة. هل مفيش أكواد جديدة في التيرنينج؟ لا، في أكواد جديدة في السي ان سي ليث أو التيرنينج سنتر. جي 32 لو عايز أعمل ثريدنج كاتنج، إحنا عارفين المخرطة ممكن تعمل ألوز خارجي وداخلي. جي 72 لو بعمل فينيش تيرن سايكل، بعد ما عملت الرف تيرنينج عايز أعمل فينيشنج، فبكتب جي 72. طبعا لازم قبلها تكون في رف تيرنينج سايكل، الكود هو جي 73. جي 95 لو عايز استخدم اليونت بتاعتي فيد ريت بير ريفوليوشن بدل الستاندرد فيد اللي هي ايه؟ مليمتر بير مينيت. لو عايز استخدم فيد ريت بير ريفوليوشن دي اوقع شوية في عملية الخراطة، لكل لفة واحدة عايز اتحرك بالملي، فدي يعني بتكون لوجيك اكتر في عملية التيرنينج، يبقى بستخدم جي 95. تعالوا نطبق بعض الأكواد دي على الإكزامبل ده. عايزين نعمل تيرنينج بحيث ينتج الرد ده. في طبعا أكتر من عملية. لو خدت بالك هنا التشيمفرينج راوند تشيمفرينج بقطر 1/10 R. واضح إن الأبعاد دي بالإنش بالبوصة، وأعمل ريدكشن لحد ما أوصل نص بوصة. واضح إن في تشيمفرينج على زاوية 45، وبعد كده في خراطة خارجية، وبعد كده في تيبر تيرنينج، وبعد كده في خراطة خارجية عدلة عادية، وبعد كده خراطة عدلة عادية. هنعمل رف كاتنج في الأول ونعمل فينيشنج في الآخر. واضح إن نقطة الأصل محطوطة أهي، آدي الصفر على الورك بيس، وفي اللي هو نقطة الصفر التانية اللي هي التول ريفرنس بوينت. ريفرنس بوينت لو بغير التول فبرجع للنقطة دي أغير التول، لو بركب الفينيشنج تول بعد الرف كاتنج تول. وطبعا في نقطة تالتة موجودة في مكان ما بتعتمد على المكنة اللي هو الهوم سنتر بتاع المكنة. هبدأ أسمي البرنامج بتاعي O002. جي 20 الأبعاد بتاعتي بالإنش، جي 90 أبسولوت بروجرامينج، جي 40 ألغي أي كومبنسيشن موجود، جي 95 لسه واخدينها في السلايد قبل اللي فات. عايز أقول له إن أبعاد الفيد بتاعتي عبارة عن إنش، هنا الأبعاد بالإنش، إنش لكل لفة. اس 2000 اشتغل دور الورك بيس بالسبندل بسرعة 2000 لفة في الدقيقة. آلات القطع اللي هتعمل رف تيرنينج اسمها تي 02، غيرها ام 06، ويروح للمكان بتاع التول ريفرنس بوينت اللي هو جي 00 اكس 1.2 زد 1/10. يبقى كده أداة القطع بعد ما تتغير هتبقى موجودة في البوزيشن ده. وأبدأ الرف تيرنينج سايكل. الرف تيرنينج سايكل برضو أخدناها في السلايد قبل اللي فات اللي هي جي 73. جي 73 والفيد 8/1000 إنش لكل لفة. جي 01 اشتغل يلا لينير انتربوليشن، زد 0 هيروح زد 0 وعلى نفس الإكس. يعني زد 0 يعني هيتحرك لحد النقطة دي. يبقى كده أداة القطع واقفة عند النقطة.
افترض الورك بيس بتاعتك اللي انت جايبها او الستوك ماتيريال القطر بتاعها اكبر من او يساوي القطر ده. انا ممكن يكون اكبر، ممكن تكون القطر بتاعها اكبر. يبقى كده آلات القطع موجودة هنا هتتحرك G01 اديله بس الاكس بتاعتي عشان تتحرك في الاتجاه ده. طيب ده احنا عايزين نعمل اول حاجة نبدأ العمليات بتاعتنا من على اليمين. ده احنا عايزين نعمل خراطة خارجية لحد ما نوصل للراديوس اللي هو 5/10، وكمان في الاخر يعمل راوندنج ده القوس ده. القوس ده بيفكرني بالسيركولار انتربوليشن. القوس ده فعلا G03 بتشتغل برضه في التيرنينج G03 اهي. خلي بالك دي النهاية خالص اللي انا عايز اوصل لها. اكس نص احداثيات نقطة النهاية، عايز اوصل للقطر بتاعي اكس بتاعته بنص انش، والزد يعني كأنه هتحرك من الصفر من هنا لحد هنا. طب كام الزد دي؟ -1/10. الطول بتاعي -1/10. ار الراديوس ب1/10. يبقى كده العملية دي معناها هيعمل ايه؟ هيشيل كل الماتيريال دي ويجي في النهاية يروح عامل ايه؟ القوس ده. طيب انا عايز واقف كده، انا كده واقف عند النقطة دي، الى الان واقف عند النقطة دي. عايز بقى اعمل ريدكشن للدايمتر ده بالطول اللي هو 65/100 انش. يبقى كده هتحرك خطيا، يبقى لينير انتربوليشن. يبقى اكتب G01. G01 هيروح لحد فين؟ زد بقى. اخر اكس كان اللي هي احداثيات نقطة النهاية 5/10، هيروح في اتجاه زد بقى -65 اللي هي النقطة. يبقى كده واقف عند النقطة دي. يبقى كده عمل ايه؟ ريدكشن في الدايمتر بقطر نص وبطول 65/100 انش. طيب انا عايز اعمل التشيمفر ده. هتحرك على المثلث، مديلك الابعاد بتاعتك اهي. يبقى كده هتحرك الاول، هطلع لبره. خلي بالك عايز اوصل للنقطة دي. النقطة دي اكبر من 5/10، مش موجودة الابعاد بتاعتك هنا. هي 58/100 اكس 58/100. يبقى كده هيرجع، كان عند النقطة دي يرجع لورا. يبقى كده هو عند النقطة دي بداية المثلث أو الخط بتاع التشيمفر إكس 58/100. ونفس الزد ما اتحركش شمال خالص. عايز أتحرك شمال بقى، يبقى زود الرقم ده اللي هو 6/100 على 65/100 عشان يجي هنا. طيب يبقى كده أقول له إيه؟ الزد بتاعتي بقت كام؟ 65/100 زائد 6/100 اللي هي كام؟ 71/100. وطبعا سالب لأنه هيتحرك في اتجاه الشمال. هفكرك بس الزد في الاتجاه ده بالسالب. طب والإكس؟ الإكس الديامتر بتاعي 7/10. يبقى أقول له إكس 7/10 والزد اللي إحنا جبناها من شوية، جمعنا رقمين 65/100 زائد 6/100 يبقى 71/100 بالسالب. بعد كده زد -1/15. زد -1/15. فين زد -1/15؟ ما اهي دايركت دايمنشن اهو. يبقى كده هيتحرك بنفس الدايمتر ده اللي هو 7/10 لحد النهاية. لازم اديله احداثيات الطول بتاع الاكسترنال تيرنينج دي 1/15 سالب. بعد كده الدايمتر هيزيد اللي هو 75%. عايز انا كده عند النقطة دي عايز ارجع لورا، يبقى اكتب الدايمنشن بتاع الدايمتر 75% باكس 75%. يبقى كده انا واقف عند النقطة دي اكس 75%. كده انا عايز اعمل التيبر ده، عايز اعمل الكونيكال شيب ده. يبقى اقول له ايه؟ ادخل الاكس والزد. اكس بتاعتي الجديدة بكام؟ النهائية 875/10,000. 875/10,000 اهي الدايمتر النهائي بتاع التيبر ده الاكس. طب الزد اللي هتحركها عبارة عن ايه؟ عبارة عن البعد ده دايركت اهو جاهز اهو. خلي بالك الدايمنشننج في الورك بيس ده معمول دايمنشننج فور CNC بروجرامينج، يعني كان نقطة الأصل هتحط هنا وكل الأبعاد متقاسة منها. تخلي بالك دي حاجة عملية سابقة للبرمجة. طيب
يبقى الزد بتاعتي -1.8 كده أنا عملت مين؟ الشكل الكونيكال ده واقف فين؟ واقف عند النقطة دي. عايز أعمل الدايمتر الجديد اللي هو كام؟ 925 من 1000. يبقى هرجع لورا، أنا عند النقطة دي هرجع لورا لحد النقطة دي. طبعا كله دي 0 1 من فوق لحد إكس كام؟ 925 من 1000. يبقى كده أنا عند النقطة دي. يبقى احنا واقفين عند النقطة دي. يبقى جاهزين ندخل الزد بتاعتها عشان نعمل الطول بتاع الدايمتر اللي هو كام؟ 925 من 1000. يبقى نقول له ايه؟ زد -2.5%. أنا كده خلصت العمليات بتاعت الخراطة المطلوبة. واقف فين؟ واقف عند النقطة دي. أمال إيه الجزء اللي باقي ده اللي هو الدايمتر بتاع 1؟ ده بتاع الشغل اللي هو متثبت في الظرف. متثبت في الظرف. يبقى أنا إيه؟ مش محتاج حاجة تانية أعملها غير عملية الفينيشنج. طيب عايز أرجع أطلع بره الشغل، أنا في كونتاكت، أنا ما زلت G01. هرجع لحد أي نقطة أكبر من 1. أقول له إكس وليكن 1.5%. يبقى كده آلة القطع رجعت لحد النقطة دي. أنا جاهز أمشي في الهواء بقى. هقول له G00 روح بقى للتول تشينج بوينت أو ريفرنس تول ريفرنس بوينت اللي هو إكس 1.2 زد 1 أهو. عشان أعمل إيه؟ عشان أغير آلات القطع اللي هي T02 اللي عملت الرف كاتنج وأعمل فينيشنج بقى. فينيشنج تيرنينج ده بياخد لاير صغيرة جدا جدا بالمايكرون عشان الرفنس تقل. وهتشينج T03 بقى هي اللي هتعمل فينيشنج وM0 6. يبقى الأمر اللي بيعمل فينيشنج G72. G72 هيبقى حاجة كده بيلت ان سايكل في المكنة كأنها كان سايكل. عارف هو هيعمل ايه في الفينيشنج، يمشي على نفس الكونتور اللي كان ماشي عليه في الرف كاتنج، وعارف الفيد اللي هيمشي بيها. وطبعا ممكن ادخل له انا الفيد من عندي زي هنا 5 من 1000. عارف هو هيعمل ايه في عملية الفينيش تيرنينج. لما يشوف G72 عارف هيعمل ايه في الفينيشنج. وادخل له التايم بقى اللي هو الدويل تايم اللي يفضل فيه الكورنرز والحاجات اللي زي كده اللي هي محتاجة يتخلص من الرايش ومن الحاجات اللي بتعمل رفنس عالية. وكيو 95 لو حب يعمل الحاجة دي في أكتر من مرة يطلع ويدخل وهكذا. يبقى كده عملت الفينيشنج. أخلص بقى وأروح للهوم سنتر بتاع المكنة اللي هو ليكن على بعد X2 زد نص. ده الهوم سنتر بتاع المكنة. أنا خلصت مش عايز أعمل أي عمليات تانية وM30 أنهي البرنامج. أنت كده اتعلمت أبجديات البرمجة على CNC. أنت كده جاهز تتعلم أي كام سوفت وير. طب أتعلم أنهي سوفت وير؟ مش هتفرق بقى. الكام سوفت ويرز دي كتيرة جدا جدا جدا. كل شركة بتصنع مكنة CNC وبتحط الكنترول بتاعها، فبتستخدم الكام سوفت وير بتاعها عشان تبيع بالمرة، بدل ما هتبيع لك هاردوير بس تبيع لك سوفت وير بالمرة. كل الكام سوفت ويرز بيطلعوا الام كود والجي كود فايل اللي احنا من اول السنة شغالين نتعلم فيه. يبقى كده مش هتفرق معاك انهي كام سوفت وير تتعلم. لو هتشتغل على CNC بروجرامينج هتشوف المكنة دي من الكتالوج بتاعها نوعها ايه، الكام سوفت وير اللي جاي وراها ايه، تتعلم في كام ساعة كده تتعلم الكام سوفت وير. هيطلع لك جي كود وام كود، انت عارف الابجديات بتاعت الحاجات دي كلها. طب ايه الكام سوفت ويرز المشهورة خلي بالك: الكام ووركس، كام بام، كاتيا، ايدج كام، هايبر ميل، ماستر كام، باور ميل، سوليد كام، سوليد ووركس كام، ارت كام. الارت كام ده بيستخدم في الحاجات الفنية والخشب، HSM ووركس وغيرها كتير بالكام سوفت ويرز. يبقى انت كده قبل ما تشوف او تتعلم كام سوفت ويرز تقول المكنة اللي انا هشتغل عليها عبارة عن ايه؟ فريزة، مخرطة. طب السوفت وير الكام سوفت وير اللي هي تقدر تشتغل عليه او جاي مع المكنة ايه هو؟
كذا، خلاص هات الكتالوج أنا هتعلمه. طب في مصر مثلا على سبيل المثال في خراطة المعادن وتفريز المعادن، يعني هتلاقي باور ميل مشهور شوية، باور ميل لسهولة استخدامه والكلام ده. أنصحك بقى تتعلم تبدأ لو تتعلم حاجة كسكام سوفت وير تبقى جاهز، اتعلم باور ميل. خلصت تتعلم الكام ووركس، هتلاقي في تشابه كبير جدا. مجرد ما تتعلم باور ميل مثلا على سبيل المثال، انت بتتعلم كام ووركس هتلاقي الخطوات اللي انت هتعملها هي هتفرق في حاجات بسيطة جدا. طلع مش عارف التول باث وتختار التولز والحاجات دي كلها خطوات ثابتة ورا بعض كلها متشابهة. أتمنى تكون المحاضرة واضحة، وشكرا لحسن استماعكم.